السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث الثقه. اثاث الثقة كما عودتكم toujours جبنا لكم جديد، وهو جديد اللي كان حاضر معنا و les clients تاعنا اللي demandاوه لنا بزاف. راهي عاودت la chambre امايا 1، la chambre امايا 1 اللي مخدومة بالخشب الزان او بالاحرى le bois hêtre. راح نوريكم l'armoire تاعها اللي فيها 2 متر 30 على 2 متر 10. تبعوني. la chambre امايا كيما قلت لكم حاجة ما شاء الله bien finie، toujours بال décor تاعها اللي ولفوه les clients تاعنا. bon، نبدا لكم بال design تاعها. البيبان تاعها اللي خدمناهم هنايا demi-cercle مخدومين داخل بالزجاج fumé. l'encadrement تاعها كامل كيما قلت لكم en bois، miroir في الوسط باش المراة ولا العروسة ديالنا تشوف روحها كامله. نبدا لكم côté droite. côté droite حاجة اللي مخدومة كما قلنا لكم ما شاء الله bien finie، فيها اربع دفات، واحده، زوج، ثلاثه، اربعه، والخمسة من تحت. la chambre هذه اللي كما يقولوا تاع ضيق، ال chambre اللي يحتاجها ال client تاعنا اللي ما عندوش chambre واسعة واسعه، هذه اللي تساعدو 2 متر 30، حاجة صغيرة وباهيه. نروحو côté gauche. côté gauche تاعها toujours ثاني ربع دفات، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، والخامسة من تحت تخبي فيها دوزانك. ال milieu تاعها، الوسط تاعها، ليه حاجة وين تعلق فيها المرأة dressing ديالها، وين تعلق القش تاعها، حاجة bien finie، la solidité، حاجة كيما يقول لك اللي تبيع روحها، حاجة اللي من اثاث ثقة. toujours حنا نخمو. وعندكم دفة لهنايا. le lit تاعها، روحوا le lit تاعها. le lit تاعها اللي خرج ما شاء الله، خدمنا هنا بال simili-cuir، حاجة اللي كيما يقول لك في ال chisteux bien fini، حاجة style سهل للمسيح، anti-tache. حاب يقول ارفدي lingette تمسحي le lit تاعك. encadrement toujours ب le bois hêtre، فيه متر و90 في الطول على متر و60 في العرض، standard، حاجة ما شاء الله. l'avant تاع le lit تاعنا مخدوم كامل en bois. le lit هذا اللي خرج ما شاء الله. نروحو نشوفو les tables de nuit. les tables de nuit تاعها اللي مخدومين هنايا فيها طول تاعها 50، حاب يقول côté gauche ولا côté droite تاع المراة ولا تاع الراجل متر بيناتهم، زيد لها متر و60 تاع العرض تاع le lit. En tout ب les tables de nuit 2 متر 60، حاب يقول ال chambre 23 ولا 3 ونص على 3 ونص تجيكم ما شاء الله. فيها tiroir، tiroir هذا اللي فيه glissante. حنا نوريكم كل كبيرة وكل صغيره. tiroir glissante ساهله المراة باش دير nettoyage تاعها، ثاني في ال déplacement تاعها. مخدومة من الفوق، راه فيها ما فيهاش قاعدة زجاجيه، فيها en bois، قاعدة en bois، حاجة اللي باهيه. نروحو نشوفو la coiffeuse ديالها. la coiffeuse تاع الامايا toujours كالعادة le même design مع la chambre ديالنا. كيما تشوفها في le lit راح تشوفها في la garde-robe، راح تشوف هذا demi-cercle في la coiffeuse ديالنا اللي فيها خمس طاجي، خمسة les tiroirs، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، كاع glissantes، حاجة كيما يقولك bien finie ما شاء الله. وعندك هنا خدمناها style، فيها باب صغير تخبي فيها صوالح كيما نقولوا حنايا الروايح الكبار ولا كامل يتخباو ولا هنايا. هذه toujours ثاني مخدومة encadrement تاعها en bois hêtre كاملة ومكموله من كل جهه. في الاخير خوتي واش نقول لكم، بارك الله فيكم اللي راكم toujours تcommentيو معنا، toujours اللي راكم تبعوا فينا، كثرونا من ال j'aime. السعر تاعها ما ننساكمش، السعر تاعها راهو ب 17 مليون و800 مع النقل ل 58 ولايه. حاب يقول جميع الولايات اتصل بك توصلك la chambre امايا حاجة ما شاء الله bien finie. بارك الله فيكم.